اوكي المباشر راه خدام. ندير غير اللي في الفيسبوك. قبل ان ابدا اود ان اشكر الاخ هيثم على قبوله المناظره، واشكر كذلك الاخ عبد الصمد، اخ مغربي الذي كان صاحب الاقتراح، وهو الذي اتصل بي وبالاخ هيثم ونسق بيننا. كذلك اشكر الكفر الفجره الذين اخترعوا لنا هذه الحواسيب والاتصالات والبرامج التي نستعملها الآن. المناظرة هي بعنوان الجهاد في الإسلام ما له وما عليه واللا أدرية. قد يستغرب المستمع من هذه الإضافة، لكن هذا كان طلب الأخ هيثم ولبيت رغبته كي لا تضيع فرصة المناظرة، رغم أنني كربما أغلب المستمعين لا أفهم العلاقة. أيها الجهول الغبي، ما كان لك أن تكفر إلا لأن الكفر خطأ. أنت الآن أسقطت لا أدريتك دون أن تدري. اللا أدرية دليل على خطأ اللا أدرية. والله حظيرة خنزير أطهر من مجالسكم. واللا أدرية. أنا في شوق صراحة، أنا في شوق لسماع كيف سيربط الأخ هيثم في مداخلاته بين الاثنين. بسم الله والحمد لله، دون اللجوء إلى مغالطات منطقية. نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. لنعتبر أن الجهاد في الإسلام شيء رائع، لنعتبر أن قتل كل البشر شيء رائع. ما المشكلة في ذلك لا أدريا؟ أليس ربما هذا هو الأفضل؟ يعني تراكم التجارب الإنسانية هي التي جعلت لنا أخلاق دائما في تحسن. لا يوجد في الأخلاق تقدم أو تخلف، يسمى بالمأزق أو مأزق أوثيفا. فمن أين لك أنت أن تقول أن الجهاد خطأ؟ لأن رأي الإله يختلف تماما عن معاني الأخلاق بالنسبة لي أنا شخصيا وبالنسبة لأغلب الناس على كوكب الأرض. هذا يؤكد على أنني أنا وأنت أتينا بمقدمة سماوية. هل الإسلام وأخلاق الإسلام هي أخلاق المواثيق الدولية الإنسانية المتفق عليها؟ لا. وطبعا أكبر مجرمين بالمناسبة على وجه الأرض على الإطلاق هم من الملاحدة واللا أدرية. هل لأن ستالين ملحد يجب أن أكون أنا مثله؟ ما الفرق بين أن تمضمض فمك وبين أن تبيد أمة بأكملها؟ رفاهية الإنسان وتقليص المعاناة، هذا هو معيار الأخلاق عندي. يعني لو دققت في مقولتك هذه فأنت تنسف اللا أدرية تماما. لنسلم جدلا، لنقبل ذلك ونقول أن مصدر الأخلاق هو الله. هل الأخلاق التي أعطانا الله في إسلامك ليس فيها مضرة؟ ليس فيها معاناة؟ داخل العالم المادي. إذا لا يجوز لك أن تتحدث عن المعنى الأخلاقي أو المعنى يصبح نكاح الصغير الأخلاق ثابتة منذ الإنسان الأول. نعم طبعا هناك جهاد في الإسلام، هذا واجب الإسلام، بل لن يكون دينا تاما كاملا إلا لو حمل على عاتقه هذا الواجب. طبعا اللا أدرية بالمناسبة هي 5 فرق وليس فرقة أو 2 كما أنت ذكرت. هناك لا أدرية قوية وضعيفة وملحدة ومؤمنة وبراغماتية. ال5 فرق اللا أدرية المشهورة طبعا، وكل فرقة بالمناسبة تكفر أختها. كل فرقة من الفرق اللا أدرية ترى أن الفرقة الأخرى خطأ وجهل وسخافة وتخلف. ولذلك هذه بالمناسبة أحد المفاجآت التي ربما قد يستمع لها أي مستمع الآن لأول مرة. اللا أدرية في السويد يقتلون بعضهم بعضا الآن بناء على هذه الفرق، وأحد الملحدين فجر نفسه في 18 شخص لا أدري في منطقة استوكهولم. لمن يريد أن يبحث عن هذه المعلومة على الإنترنت، إيثيست
يكتب ايثيست 18 جنبها اجنوستيك، وسيجد يعني عشرات المقالات الموثقة طبعا تتحدث عن هذه العملية. طبعا هذا الكلام هراء غير صحيح. الأخ هيثم يأتي بأشياء دون تدقيق في المصادر كعادته، بل ويدعي أن هذا الكلام مذكور في عشرات المقالات الموثقة. يعني لا يكتفي فقط، بل يؤكد أن هذا الخبر مذكور في عشرات المقالات الموثقة. ها هو مصدر الخبر كما ترون على الشاشة، هو مجلة إلكترونية ساخرة كندية اسمها The Lapin. لابين كلمة فرنسية يعني أنثى الأرنب. فهذه المجلة الإلكترونية الساخرة كل الأخبار فيها هي للفكاهة والسخرية فقط، ليست حقيقية، ليست أخبار حقيقية. لو قرأ الأخ هيثم فقط بضع أسطر في الخبر، في نفس الخبر، لا عرف أنها مجرد سخرية، لكن هو طبعا يهتم بالعناوين، وربما قرأ هذا الأمر في منتدى إسلامي أو في مكان ما فأخذه هكذا دون حتى بذل جهد بسيط في البحث عليه في الإنترنت والتأكد من صحته. يعني حتى الخبر هو مضحك، يعني واحد ملحد يفجر نفسه في 18 لا أدري. يعني حتى لو خطط إنسان لهذه المسألة يصعب تحقيقها. يعني أنا مثلا ملحد أريد أن أفجر نفسي في 18 لا أدري، كيف سأفعل ذلك؟ لا أدري صراحة. ملاحدة الأوباش. ماذا؟ نعم. حظيرة خنزير أطهر من مجالسكم. الملحد العربي اللاديني أخطر من أي تنظيم إرهابي. قال الله عز وجل: والفتنة أشد من القتل. لا يمكن التسامح على الإطلاق مع الذين ينكرون وجود الله. فتنة الناس عن دينهم أخطر وأشد عليهم من قتلهم، ففتنة الملحد، فتنة اللاديني، أشد من فتنة الإرهابي. هتلر هو اللحظة النموذجية في الفكر الإلحادي، وطبعا مشروعه للأسف لم يكتمل، وكنا نتمنى أن يكمل مشروعه على الملاحدة. لحظة لحظة. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. 広がる闇の中交わし合った革命のちぎり誰にも邪魔させるわ